السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنى نلقاكم هذا الفيديو نتوما في احسن الاحوال. اليوم بغيت نشارك معكم واحد الغريبه اللي هي بنينه، ومكونات ديالها موجوده في اي بيت، وكتعطي واحد الكميه اللي هي كثيره، ونتمنى تنال الاعجاب ديالكم. نبداو بالمقادير. عندي 2 ديال الكيسان ديال الزيت، عندي 200 غرام ديال الزبيب، معلقه كبيره ديال كريم باتيسير، قشور الليمون معسلين، هاد البواطه ديال هاد الفواكه المعسله، 4 صفر البيض، معلقه ديال نكهه الليمون وشويه ملح، عندنا 4 ديال بيض البيض للتزيين، واللوز افيلي، و 15 غرام خميره الحلوى، وعندنا 225 غرام ديال الزبده، وكاس ونص ديال الزيت، والفرينه على حسب الخليط ديالنا. نبداو على بركه الله. غادي ناخذ الزبده، غادي نخدمها مزيان مع السكر حتى تولي على شكل كريمه، عاد كنبقى نضيف لها مكونات الاخرين. بعد ما خدمناها بحال هكا، وضروري الزبده تكون بدرجه مطبخ. ناخذ الزيت، 2 كيسان ديال الزيت، نضيف المكونات تدريجيا. دابا غادي نضيفو صفر البيض، دابا غادي نضيف الملح ونكهه الليمون، حتى كندير المواد السائله، من بعد تبقى كنضيف المواد الجافه. دابا غادي نضيف الزبيب، والقشره ديال الليمون معسله اللي عسلتها انايا، قصت الكاميرا. دابا غادي نضيف معلقه كريم باتيسير، ومن بعد نضيف هاد العلبه ديال هاد الفواكه المعسله. هي من الاحسن كيجيو علبه ديال الفاكهه ديال الليمون بحدو، ولكن مع هاد الحجر الصحي انا ما لقيتهاش، درت غير هادي. في اخر مرحله نضيف الطحين والخميره، 15 غرام ديال الخميره ديال الحلوه. بشويه بشويه تتجمع لنا العجينه. ها هي البنات بعد ما جمعتها كتكون رطبه بحال هكا. كناخذها كويرات صغيره، والحجم كيبقى اختياري، اللي بغى يدير كويرات كبار كبار، واللي بغى صغار صغار، بحال هكا على هذا الشكل. غادي نوضعها في بيض البيض ونخرجها هكا، ونعاود نوضعها في اللوز افيلي. جربوها البنات، ما غاديش تندموا، كتجي لذيذه
عندها واحد الشكل اللي هو زوين بحال هكا. ونكملو بنفس الطريقه بحال هكا. سهله في الخدمه ديالها، ما كتاخذش الوقت، ما كتعذبش نهائيا. ها هي البنات بعد ما ساليتها غادي ندخلها للفران بعد ما طيب نتلاقاو في الشكل النهائي. هذا هو الشكل النهائي ديالها. كطيب ما كتعطلش، ما كتاخذش وقت كثير باش طيب. نتمنى تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم، واللي عجبوه الوصفات ديالي ما ينسانيش بالجيم والاشتراك. كتجي هشيشه كتذوب في الفم. وشكرا.